بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذن تتمة للفيديوهات السابقة غنشوفوا اليوم غنديروا تقريبا ثالث فيديو فيما يسمى بدرس الاتصال كونتينويتي. دونك غنشوفوا الفقرة الأولى، الفيديو الأول فقط غنشوفوا الاتصال في نقطة. غنشوفوا جوج الأمثلة باش نفهموا ما معنى أن الضالة متصلة في نقطة. دونك لا كونتينويتي اون ان بوين، الاتصال في نقطة. طبقوا معايا مزيان. دونك طبقوا معايا هنا définition soit f une fonction définie sur un intervalle i et a appartient à i. f contenu en a équivalent limite de f de x est égal à f de a. f الدالة f تكون متصلة في نقطة a إذا كانت نهايتها الليميت ديالها كتساوي الصورة ديال داك العدد f ل a. غنشوف واحد المثال باش نفهمو أكثر، غنفهمو مزيان. ردوا البال معايا هنا، ردوا معايا. عندنا هذا المثال، هذا المثال رقم واحد ها هو. ردوا معايا مزيان، ردوا معايا البال. دونك اف لي اكس يساوي اف لي اكس ايكال اكس موان 2 على racine de x plus 7 moins 4 moins 3 désolé x est différent de 2 f لي 2 est égal 6. دونك عندنا هذه الدالة معرفة على f، عندها مجال التعريف ديالها، و x est différent de 2. دونك اف لي 2 يساوي 6. دونك اش غندرس الاتصال ديال هذه النقطة في نقطة 2. إذا خصني نحسب الليميت ديال اف لي x عندما يؤول x إلى 2. دونك on veut calculer la limite de f de x lorsque x tend vers 2. دونك تبعوا معايا، درجة بدرجة غادي نفهمو الليميت ديال f de x. حنا هنا تبعوا معايا، الليميت ديال f de x lorsque x tend vers 2 est égal limite ديال x moins 2 sur racine de x plus 7 moins 3 x tend vers 2 est égal. دونك هنا عوضت مباشرة اش غيعطيني؟ اون رومبلاس ديريكتومون، غتعطيني 2 موان 2 في البسط في النيميراتور غتساوي 0، وغتعطيني هنا الا عوض 2 بلس 7 9 غاسين دو 9 3 موان 3 غتعطيني 0. 0 سور 0 فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. وبالتالي مادام بان لي هنا الجذر بان بلي غادي نستعمل لو كونجيغي المرافق. اشنو هو المرافق ديال جذر اكس زائد 7 ناقص 3؟ المرافق ديالو هو جذر اكس زائد 7 زائد 3، بلاصه ناقص غندير زائد وغنضربو في البسط والمقام. اذا ردوا البال، اذا عندنا الليميت ديال اكس موان 2 على جذر اكس زائد 7 ناقص 3 يساوي الليميت ديال اكس طون فيغ 2 ديال x moins 2. غنضرب البسط فاش في هذا المرافق racine de x plus 7 plus 3 sur racine de x plus 7 moins 3 multiplié par racine de x plus 7 plus 3. دونك هنا عندي اش identité remarquable. دونك غنشر البسط x est égal limite ديال x multiplié par racine de x plus 7 plus 3 fois x moins 2 racine de x plus 7 moins 2 fois 3 sur هنا عندك identité remarquable تعطيك racine de x plus 7 au carré moins 3 au carré. Très clair? Je crois que la chose est très claire. Donc, on va supprimer ici. Donc, تبعوا مزيان. دونك تبعوا معايا. دونك وصلنا هنا غادي نشرب. دونك x هي الليميت ديال اكس ملتيبلي باغ راسين دو اكس بلس 7، اكس مضروبه في جذر اكس زائد 7 زائد 3 اكس ناقص 2 جذر اكس زائد 7 ناقص 6 على هنا هاد اسيت لنا طير لي هاد الجذر غتشط ليا اكس زائد 7 ناقص 9. دونك غيولي عندي هنا في المقام هي الليميت ديال اكس ناقص 2، وفي البسط ردوا البال عندي اكس racine de x plus 7 plus 3x moins 2 racine de x plus 7 moins 6. ردوا البال هنا كاين عامل مشترك هو اش؟ غاسين دو اكس بلس 7 نعمل به اش غتشط لي هنا اكس موان 2، وهنا كاين عامل مشترك نديرو بلون اخر. هنا ايضا كاين عامل مشترك اخر، ها هو كاين عامل مشترك اخر 3 هو 6 هي 3 في 2. دونك غنعمل ب 3 تشط لي هنا اكس ناقص 2. ردوا البال ثاني هنا ندير لون اخر هنا. دونك هنا عندي عامل مشترك هو x ناقص 2 غادي نعمل به. دونك تساوي
الليميت ديال إكس ناقص 2 عامل اش يبقى لي أنا جذر إكس زائد 7 زائد 3 على إكس ناقص 2. دونك غادي نختزل غنختزل إكس ناقص 2 غتشات ليا جذر إكس زائد 7 زائد 3 على 1 وغادي نعوض. إلا عوضت إكس بجوج تعطيني جذر 2 زائد 7 هي جذر 9، جذر 9 هي 3 زائد 3 هي 6 على 1 تساوي 6. إذا لقيت 6 هي إف لإيد 2. إذا ماذا أستنتج؟ حسبت الليميت ديال إف لإكس عندما يؤول إكس إلى 2 لقيتها تساوي إف ل2، يعني أن الدالة إف إي كونتيني أون 2. هذه هي الكونتينيوتي أون بوان. دونك ماذا نستنتج؟ نحاول نمسح هادشي. دونك ماذا نستنتج؟ دونك نستنتج هذه هي النتيجة النهائية. conclusion. دونك f est continu en 2. غنشوفو دابا ان دوزيام اكزومبل اون اوتر فونكسيون. ردو الباب. هاد لا فونكسيون f de x، هاد لا فونكسيون f de x est égal moins 9 plus x carré sur x moins 3 lorsque x supérieur strictement à 3، يعني في l'intervalle 3 plus l'infini. يعني اف لإكس كتساوي ناقص 9 زائد اكس أس 2 على اكس ناقص 3 في المجال 3 زائد ما لا نهاية، والمجال يعني مفتوح من جهة 3. واف لإكس تساوي جذر اكس أس 2 زائد 7 إلا كان اكس ينتمي للمجال ناقص ما لا نهاية 3، يعني 3 داخلة، يعني يمكن لي نحسب هنا صورة 3، يعني غادي ندرس النهاية في العدد 3. دونك تبعوا معايا. دونك غنبدا على اليسار. دونك على اليسار هي هذه اكس انفيريور ستريكتوم انفيريور ايكال 3 على اليسار، اكس سوبيريور 3 على اليمين، يعني غندرس النهايه على اليسار ديال 3. دونك الليميت ديال اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ 3 موان دو اف دو اكس سي ايكال الليميت ديال غاسين ديال اكس او كاري بلس 7، وغادي نعوض مباشره 3 اس 2 زائد 7 هي 9 زائد 7 هي جذر 16 تساوي 4 تساوي اف ل 3. يعني خصني نشوف النهايه على اليمين، خص نلقى باش نقول ان الداله متصله اف في كونتينيو خص لا ليميت ا غوش تيغال لا ليميت ا دغوات. دونك هنا لا ليميت ا غوش لقينا كتساوي اف دو 3. دونك غنشوفوا لا ليميت ا دغوات. ردوا البال معايا. دونك لا ليميت ا دغوات. ردوا البال معايا. دونك لا ليميت ا دغوات. دونك ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ 3 بلس، دونك ها هي limite de f de x lorsque x tend vers 3 plus est égal limite de ديال moins 9 plus x carré sur x moins 3 lorsque x tend vers 3 plus. وهذه c'est une identité remarquable. هذه متطابقة هامة، هي x ناقص 3 عامل x زائد 3 على x ناقص 3. غادي نختزل ب x ناقص 3 اش يبقى ليا هي الليميت ديال x زائد 3 على 1. وهذه راه غنعوض x ب3 تعطيني 3 زائد 3 تعطيني هنا عفوا 3 زائد 3 شحال غتعطيني هنا ماشي 4، هنا غتكون 6. دونك ماذا نستنتج؟ لقينا هنا اي ديفيرون دو اف دو 3 حيتاش لقينا في اف ل 3. ردوا نرجع لهذه. شنو اف ل 3؟ اف ل 3 هي 4. وهنا اش لقينا limite de x, limite de f de x lorsque x tend vers 3 plus est égal 6. Et 6 c'est différent de 4. Donc et 6 est différent de 4. Donc h واش هاد la limite est continue، واش هاد la fonction est continue en 3 n'est pas continue. علاش؟ حيت لقينا limite ديال f de x lorsque x tend vers 3 plus est différent. لقينا هادي est différent ديال اش ديال ليميت دو اف دو اكس لورسكو اكس طون فيغ 3 موان، يعني ان النهايه على اليمين تخالف النهايه على اليسار، وبالتالي ان الداله غير متصله في النقطه 3، ولكن هي راه متصله في 3 على اليسار. حيت لقينا الليميت ديال اف لاكس عندما يؤول اكس الى ناقص الى 3 ناقص، لقيناها هنا عندما يؤول الى 3 ناقص لقيناها كتساوي اف ل3، يعني انها متصله على اليسار ديال 3 وغير متصله على اليمين. علاش؟ حيت لقينا الليميت ديال اف لاكس لورسكو اكس طون فيغ 3 بلس est égal 6 et 6 est différent de f de 3. Je crois que les choses est très claires. Merci pour votre attention.